يتحيون ونفيا تموتون من دغرة يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا إيه ولباس التقوى ذلك غير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج بالكم من جنة ينزعون ولباسهم ليوري سواتما انه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترون نجعلنا شياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليه أبانا ولو كان وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليه أبانا أبانا وإذا فعلوا وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليه أبانا الله أمرنا وإذا فعلوا وإذا فعلوا فاحشة قولوا وجدنا عليه أبانا الله أمرنا بيقول إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط وأقيموا جاكم عند كل مسجد وادعوه له لَهُدٍ كَمَا بَدَأُكُمْ تَعُودُونَ طَرِيقًا